من الحقوق لل finance ما كنت لاقي حالي، بس على الاكيد لقيت حالي هون ب TV presenting ب Director's Cut. وعلى الاكيد انه رح كفي بهيدي المسيرة ورح ضل لاحق طموحي وشغفي، ورح كفي هيك، ورح بتشوفوني قريبا TV presenting.